اوعى تغلط غلطتي وتدخل صيدله، عشان السوق بقى مشبع والاعداد بقت كتير جدا بعد ما تتخرج، عشان الدراسه اللي انت بتدرسها اصلا صعبه، وبعد ما بتتخرج بتكتشف ان سوق العمل ملوش علاقه بالمنهج اللي انت كنت بتدرسه، عشان كل المجالات اللي موجوده شغلها مش بيكسب فلوس اصلا، عشان انت في الاول والاخر بياع. ارمي بقى الكلام ده كله في الزباله وتعالى معايا. لو بقى هنيجي نتكلم على ان مثلا الاعداد المشبعه او ان الاعداد كتير، اللي انا عايز اقوله لك ان نفس الكلام ده بالظبط موجود في طب بشري وفي طب اسنان، بل ان في طب اسنان الاعداد اكتر بكتير مما تتخيل واضعاف مضاعفه من صيدله، ومع ذلك عمرنا ما قلنا لحد ما تدخلش طب بشري او ما تدخلش طب اسنان او ان دي مشكله، بالعكس تماما. مع ذلك لو انت شايف ان ده شغفك او ده هدفك لازم تدخله. بالنسبه بقى لان الدراسه صعبه وملهاش علاقه بسوق العمل، فده لو انت فعلا محدد ان سوق العمل بتاع صيدله بس ان انت تخرج وتقف في صيدليه، ففعلا هتحس ان الدراسه بتاعتك مش مشبعه قوي، هتحس فعلا ان الدراسه اللي انت بتدرسها مالهاش علاقه بسوق العمل، لان سوق العمل بالنسبه ليك هيبقى ان انت بتاخد دواء وبتسلمه او تشوف بديل او تعمل كام حاجه تانية المفروض تكنيك تتعلمهم. مع اني عايز اقول لك ان انا مش بقلل من الحاجه دي ابدا، لكن صدقني الحاجه دي يعني حاجه مش سهله زي ما انت متخيل ومش اي حد يقدر يعملها. لكن اللي انا عايز اقوله ان مجالات صيدله اكبر من كده بكتير، وان انت تقدر تخش في مجالات تانية كتير وتحقق فيها حاجات اكتر بكتير، وان الدراسه بتاعتك اللي انت بتدرسها والمناهج اللي انت شايفها غريبه دي وبتكون صعبه، فدي اساسها مثلا ان انت تشتغل في مصنع تقدر تصنع ادويه، ان هي بتاسسك عشان مثلا لو رحت ككلينيكال تشتغل في مستشفى، او دي ساعتها بجد هتحس ان الدراسه اللي انت كنت بتدرسها ليها علاقه بسوق العمل بتاعك. بالنسبه بقى لان كل مجالات شغلها مش بتكسب فلوس، فلو انت ناوي تتخرج وتروح تتوظف تقف في صيدليه، فانا عايز اقول لك فعلا انسى تماما ان انت تكسب فلوس. انما لو انت ناوي تفتح صيدليه انت تكون مديرها، ان انت ناوي تنزل مستشفى تشتغل فيها، ان انت تسافر بره، صدقني الصيدله دي هتكون من احسن الاختيارات اللي انت تدخلها. بالنسبه بقى للموضوع انت بياع ده حقيقي ولا لا، لو انت ناوي تروح تقف في الصيدليه والموضوع واخده كبزنس، او ان انت تشتغل اي شغلانه ايا يكن المجال بتاعك وواخد الفكر بتاعك كبزنس بس، انا عايز اقول لك انت هتبقى بياع فعلا، ودي جمله حقيقيه. انما لو انت واخد الموضوع كان انت فعلا بتقدم حاجه، فانت ساعتها فعلا بتقدم حاجه يعني ذات هدف او حاجه ذات معنى. فاللي انا عايز اقوله لك الحاجه اللي انت بتقدمها في المجتمع مش هيحددها ليك راي الناس او راي الناس اللي شايفه حواليك، الحاجه اللي انت بتقدمها في المجتمع دي هتكون حاجه جواك انت، سواء انت كنت اب او ان انت كنت ابن او ان انت كنت عامل، انت كنت صيدلي، انت كنت دكتور، مش هيحدد ابدا الشغلانه اللي انت شغاله فيها، هتحدد قيمتك انت، اللي هتحدد قيمه نفسك بنيتك والمغزى الحقيقي اللي انت بتشتغل بيه. وده بيفكرنا بالحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم اللي كان بيقول فيه صلى على النبي ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. عشان كده بقى عايز اقول لك ادخل يا صديقي صيدله وانت مرتاح، والسلام عليكم.